رطب، يعني دقيق رطب. كما شفتوا هنايا نفتل، نرش بشوية ماء، نفتل ومن بعد نزيد نطعمو بالسميمده. بعد ما نرشو بالماء ونفتلو شوية، نزيد نرشو بالسميمده ونزيد نفتلو. يعني بمجرد ما تحطوا شوية سميمده تشوفوا الحبات تاع الطعام تاعكم بداو يبانوا. الا كنتوا تبغوه يعني طعام رقيق تقدروا هنايا تحبسوا، تخرجوا في الخراج وتصيروه وتحبسوا. انا نبغي الطعام يكون moyen، ولادي اصلا ما يبغوش طعام رقيق، لو كان نديروا رقيق ما ياكلوش.